Şimdi beraber oynuyoruz. هنلعب مع بعض الحين. Okay نجهز ال glitch. افهمكم اياه سريعا. المفروض انه يتبعوا، okay يتبعوا هنيك، طيب وبعد ما يتبعوا مفروض انا اطلع معه برضو عشان ايش؟ للحذر. الحيطة قاعدة. طيب والمفروض يتبعوا زي ما انتم شايفين. Okay اجى عندك؟ عندي. Okay okay okay. Hayır hayır, bana gelme. Bana gelme. Bana gelme. Hayır. Yok, yanlış bir şey yapmadım ben. Vallahi billahi. Gel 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 gel. Tamam geliyor ki zaten. Gel. Geldi mi sana? Okay نجح ال glitch، نجح ال glitch. والحين رح العب بكل راحة و no stress وكل شي تمام. هروح الحين اكسب اغراضي، كله تمام، ما في اي معضلة معي. Okay زي ما انتم شايفين تسجيل. Okay هون بدي اجدد الفيول، راح نروح اخيرا. Okay okay من زمان نفسي العبها هيك مع احد، تكون glitch مزبوط. اخيرا الحمد لله. Okay okay زي ما انتم شايفين هو فوق تقريبا، انا ما عم شوف. شوفوا عنده فوق كيف. Hareket etme, tamam mı? Ne oldu? Ha, hamdolsun ki. Tamam. الحين رح أكل الباب. أخيرا glitch زبط. Okay متعة مو طبيعية. أكلته، شفتوا كيف لما تأكلوه إيش بيصير؟ Okay أخيرا. إيش هذا؟ مش ماني شايفة. Okay شوفوا شوفوا شوفوا، بس أنا ما بدي إياه يشوفني عشان okay يعني إحنا تمام. هاي العين، هاي العين لما بتشوفني المفروض إنه تبلغ عني وهو يجيني فورا. فالحين على شو عم بتبلغ؟ هو أصلا مش موجود. يلا مع السلامة. Okay رح ندور على الباب، في كثير عيون هالمرة. في كتير عيون حسب ما أنا شايفة، في كتير. في باب pink لونه جديد لهاي. Okay لقينا وحدة، هاي الثانية. باقي كم؟ باقي 6. Okay الباب لقيته الحمد لله. Blue key, blue kapı değil zaten bu. Yani blue kapı değil. Kapıyı. ما اعتقد في اشي هون اصلا. هاي بس هاي العلاج حسب ما انا اعتقد. هاي كمان بس، والسرير كله تمام. لعبة glitch هاي حلوة. المهم باب اخضر، باب pink على ما اعتقد. رح نأكل الباب. Haydi. Nasılsın? İyisin. İyisin tabii ki iyisin. Maşallah maşallah. Hamdülillah de. Hamdülillah. الحمد لله. Evet. Okay رح انزل تحت. Okay okay yukarı mı geleyim? Hadi. Okay ne kalmış? Bakmanız lazım. Bakmanız lazım. Bakın bakın. Çok komik. Hadi bakalım. Aa, Türkçe konuşmam. Okay okay. رح نحكي عربي، رح نحكي عربي. شوف الجهة الثانية ايش في. في باب هنا، في جانب كمان على ما اعتقد. والباب هاد ما دخلناه احنا. في نار، لازم ننتبه. Okay ثلاث وحدة. Okay ثالث وحدة. في اشي فوق، بدنا ننتبه من النار عشان ناخده. Okay اخدتها. في ابواب كتير كانت مقفلة. فبدنا نشوف، لازم نختار الباب المثالي. شوف هاي لما نبلغ علي، يا عمي خلص خلص خلص، مش موجود، مش موجود، ما في أي خوف. okay هاي دخلنا المرة الماضية، نمشي من هون. okay رح نفتح هذا الباب. okay مو هذا الباب. okay أنا تهت، ما عم بعرف أطلع. إن شاء الله. إن شاء الله. Okay. En azından 3 olmuş. Geçen sefer في المرة الماضية ما كنا عارفين ناكله هالكمية، حتى واحدة ما عرفت. Okay. Geçen sefer böyle olmadı çünkü. أنا هون ما لقيت أي مفتاح لأي باب، فبدنا ننزل مرة ثانية نشوف هل ممكن نلاقي مفتاح ولا لا. بس قبلها شوف هل ينفع هيك. نفع. لقيت مفتاح. okay اعتقد في عيون هنا كثير. نور، بدنا نور. اوف هاي ما دخلناها ما اعتقد. oh wow في اثنين هنا، في اثنين. okay في اثنين، بس بدي اروح افتح الباب قبلها. عندنا متسع من الوقت اصلا، ما هو مش موجود. okay هنا، هنا شايفين aqua key. برضو هنا في واحدة، صار عندنا 3، 3. okay 4. اسمعوا المهم اخوي يعني دوره اي نعم بسيط شوي بس مهم كتير، هو اللي معطل لنا ال عم يسوي لي هيك. okay عم معطل لنا الشبح هذا اللي بهدلنا بالحلقة الماضية. شفتوني انا كيف انبهدلت؟ عن جد مو طبيعي، مو طبيعي كانت الحلقة. بس ان شاء الله الكاميرا ما تفصل، فاضلني اطلع عليكم كل 5 ثواني. okay عم بتوه عن جد مو طبيعي، تهت مليون مرة انا. ما جيت، ليش اجي؟ هاي كانت هنا. وبس. شكرا لمتابعتكم العزيزة. بدك تحكي شغلة بالعربي؟ عربي. ما أعرف. ما يعرف. مثلا شكرا، teşekkürler. على مشاهداتكم الفيديو. Okay, yay, bye.